الو، السلام عليكم، معكم انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب الامريكاني. okay، وريهم لامبورغيني ماسيرادو. غادي كي نروح لامريكا ان شاء الله غادي نجيب لامبورغيني ماسيرادو، هي غير deux places، انا وحدايا القطة تاعي. كاينه حاجة غادي نقولها لكم، سمعت les clashs بزاف ومانيش عارف وهضروا فيا بزاف، قال لك انوش مافيا طفا، قال لك مالا ماشي يبان. اليوم الخميس راني صايم، اليوم ان شاء الله نكمل 6 ايام، يعني دروك غادي نديرها لكم غاية. كاينه حاجة غادي نقولها لكم، نتوما ما تبغوش واحد راجل. les vidéos الجايين غادي ب style مافيا، style بوندات. انا عندي اسطول، ما عنديش غير بوندا واحدة. هذه الاولى. زوجه وصلتني بزاف تهديدات، كاين اللي قال لي راني جاي عندك نضربك، كاين اللي في الفيسبوك، كاين اللي يهضر ما يقولكش راني جاي عندك، يجي direct. حومتي الاولى هي في لاشير، حومتي الزوجة هي سيدي عمر. كاينه حاجة، كي تبغي تجي ارواح، ما تقولش راني جاي عندك. غادي ندخل في واحد القصة شابه حكيتها واحد بابيشه في فيسبوك. قلت لها كان واحد مع مدام تحت شجرة، من بعد روح ضفدع من بعيد يشوف فيهم يشوف فيهم يشوف فيهم. كي روح هذاك جا عند هذاك الضفدع قاعد يقطع في الاخر. قلت له هذاك عرفته شكون ولا ما عرفتهش؟ قلت لها، قال لها لا ما عرفته. قلت لها هذاك انوش مافيا، وقالت لها الضفدع فاق لا تخاف لا تقطع. المهم كاين حاجة غادي نقولها لكم، هذا هو ال look الجديد اللي دخلت بيه. كاين بزاف ناس ما بغاوش ال look تاعي نسبق فيها، تبغوا ولا ما تبغوش كاع ما نسمعش بيكم. انا هذه واحدة. زوجه انا حر في نفسي، قلت لكم بلي انا امريكاني، انا امريكاني، بغيتو ما بغيتوش راه حي. les festivals، les concerts، كاع ما على باليش بيهم انا. نتوما شياتها تجيبوا كاع من هاك كتروا لهم محلها، c'est bon، وانا بيكم كاع ما نسمعش. الحاجة الثالثة، جابوا حق اسو numéro يا اللي جرى يعيط لي، كاين اللي يطيح numéro ما ردتش، تعيط ولا ما تعيطش ما نردش عليك. كاين ربعه نرد عليهم، كاين مادي الان حسن تريزر يو اس حافظ اصابع. المهم les dédicaces حبسوا دروك. غادي نشكر استوديو 22 دي جي فاتح على دوك زوج غنيات ريميكس مع ارمان خان الهندي، ونشكر استوديو باريزيان، ونشكر تاني برشا برشا استوديو زعاف ريكورد. كاين حاجة غادي نقولها لكم، انا قريب نكملوا. هذه حاجة نقولها لكم، حاجة نقولها لكم شابه شابه بزاف. وامريكا كي دايرة، شوف. شوفوا بلونتي الامريكان، شوفوا القنوات تاعكم كاع ما نتفرجهمش، ما عنديش كاع خطره. نتفرج سبيستون تاع نيكيات ونتفرج تاع البلوده و les Américains. نتوما كاع ما نتفرجكمش انا، parce que نتوما تفيش تقعدوا تفيش. كاين حاجة غادي نقولها لكم، راني نوجد في mixtape très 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 dangereux يسموه B52. B52 هو اقوى صاروخ لدى الولايات المتحدة. وغادي نقول لكم حاجة في خبر الموت، كي توباك ونوتوريوس بيدي، اذا درتو خطا فادح وخليتوني فك الولايات المتحدة غادي تندموا بزاف. انا نقول لك انا ما نخافش، انا الموت نعرفها وهي تعرفني. وراني ندعي ربي في السجود تاعي كي نموت ان شاء الله يدفنوا، نموت في الامريكان ويدفنوني وين يدفنوا محمد علي رحمه الله. وهذه تاع النواقره تاع طلابه ومانيش عارف ومانيش في العنصرية بزاف، نعرفها النيت نيتنا ماشي الخنون. صايب الحمد لله راني عايش غاية. هذه اللي غبت ماشي زعما راني عييت ولا كنت نعيش في حياتي normal، نعيش في حياتي ناكل غاية كالي شارب نتريني، وراكم تشوفوا وجهي دخلت لكم ب look جديد، يا ضفادع تبقوا ضفادع تلمامات. وكاين حاجة غادي نقولها لكم، كاين حاجة غادي نقولها لكم شابه شابه بزاف. نتوما حياتكم كملت وانا هذا ولدات حياتي. والشهرة شهره شابه بزاف. dédicace ما دي ار ام لحسن تريزر يو اس حافظ اساموا وحاومتي في لاشير سيدي عمر وسيدي جلالي، dédicace برشا برشا و les Américains. كاين حاجة وصلوا les clashs بزاف من وهران، واحد قال لي وهران يكلاشو كذا، وهران des artistes، عندي فاميليا كبيرة في وهران. اللي كلاشوني مهارنا دوك حلاس، كيما كاين اللي من بلعباس وكلاشوني دوك حلاس. انا اللي بغوني من العباس الرجال راهم معايا، والوهرنا الرجال، ما عنديش problème انا مع ولاية ولا. و dédicace وكاع اللي كلاشوني ما تشردكم، تقعدوا كي الكلاب تاعك حاشا الكلب، parce que الكلب تكون في القران انتوما ضفادع. كاين غير واحد اللي غادي نرد له نكلاشيه parce que راجل، هو ام سي لاما عادل سويسي. مازال غادي نجي لالجي ونصور مع خوك الصغير، parce que خوك الصغير fan تاعي، فبروحو قلتها. كاينه حاجة، انت malgré ام سي لاما راك كلاشيتني، بصح خوك الصغير راه خوك الصغير fan تاعي، تما خوك الصغير راه يقارع وانت كلاشيت. وغادي نكلاشيك على خاطر ثلاث صوالح جبتهم، جبت شابه صباح وشريت اليو اس وحاوقت القط، على دوك ثلاث صوالح غادي نكلاشيك. واللي كملوا 6 ايام نطلب لهم ربي يتقبل منهم. وكاين حاجة قال لك وغادي نكمل حياة توبا، قصة توبا كنيشان غادي نكملها عليك كذا ال mixtape. وكاين واحد قال لي كلاشي الماسونيه ومانيش عارف وكذا. كل واحد يقابل دينه، كل واحد يصلي صلاته. باش كلاشي الماسونيه صلي صلاتك في وقتها وكشف فمك، ما تهضرش في الغاشي وما تهضرش في بلاد الناس، كل واحد حر في روحه، كل واحد حر في روحه. هذه هي باش كلاشي الماسونيه. حاجة نزيدها لك، déjà الفيسبوك تاعهم، على راك داير فيسبوك، ها عمر بها راسك مليح مليح، okay؟ انوش مافيا، نجم مافيا، الهيب هوب الامريكاني، okay؟